نعتذروا لك عفوا نظرا لضيق الوقت. طبعا تعرف مواكبتنا للقمة العالمية من أجل عقد وميثاق عالمي جديد. نتلقاو معك إن شاء الله في قادم الفرص، في قادم الأيام إن شاء الله. كل عام وأنت بخير. وأنا دارين بوغزالة، صباح الخير دارين. صباح الخير، مرحبا بك. صباح الفل والياسمين. طبعا الاهل الميدان يعرفوا كونوا المسيرة الفنية نتاع دارين منوعه، فيها تنشيط، فيها المسرح، فيها سينما، فيها تلفزه، وخاصة الانتاجات الاخيرة. كنت تحكينا على التجارب اللي خضتها في المجال الفني دارين. باش نبدا بالمسرح. نبدا بالمسرح بالطبيعه، هو ابو الفنون، وانت بالاساس معناها فنانة مسرحية. نعم الحمد لله. نبدأ بالمسرح. أخيرا في شهر ديسمبر. نعم. قدمنا العرض الأول المسرحية تحدث المسعدي قال، إنتاج ويب دار للفنون. يا حسرة 10 ans déjà. إخراج.